الو شوفي جي البنات كاريها في الكوكوطه وخليها شوي سينو طيب لك نيه اصبري شي دقيقه وي اختي تفضلي نو نو هادي في البيرو فوقاني هما قال لك روحي هنا تبغي تشوف لك الكاش ما كانش اختي ولي غدوه يا اختي حبلونا جاي خارج شهر ميلاد علاش خدام بلدي انايا خدام بلدي صح قولوا لي علاه كاين بيروقراطيه المشهد اللي فات يعبر على موقف متعرضوا له بزاف في حياتنا بصح مش بهذيك المبالغه على بالكم من داك نزيد عليها وهذا ما يعرف بالمعاملات الاداريه اللي تعرف بالبيروقراطيه وشين هي البيروقراطيه هي جمع بين كلمتين بيرو كراتوس بيرو مكتب وكراتوس اللي هي السلطه ومفهوم ما يقوم على انه هي طريقه للتنظيم الاداري لمجموعه من الناس وتعنى بالاهتمام بشؤونهم الخاصه كاين اللي يشوفوا باللي البيروقراطية طريقة غير فعالة وبالعكس تضيع الوقت في حين انه البيروقراطية هي اللي تضمن انه هالدقاش يخدموا مع بعضياتهم ضمن ادوار محددة وتتبع التسلسل الهرمي ما احلى ان نعيش في بيت واحد من الاخر صاري لها كيما كناين ساكنين في دار واحدة وكل ما تفرقش عليهم الصوالح والقضيان بالدالة تنوض حربهم ويروح نظام الدار شتو عليها العجوز زينة في الدارة وأما لأسباب ظهور البيروقراطية فهي كالتالي عدنا إنشاء اقتصاد نقدي عدنا ظهور الرأسمالية وطبعا النمو الديموغرافي المتزايد هذه المصطلحات قاعد تقسون عليهم راسك ماني فاهمتهم بالصح الحاجة اللي على بالي بها أنه مع ظهور هذه المصطلحات اللي أنا مانيش فاهمتهم ظهرت مشاكل اقتصادية معقدة أكثر لتتطلب الخبرة والكفاءة لتنظيم الأمور سما ما كاش كيفاش نخلوها بعقلية سارحة وتعلف والحاجة اللي ما فهمتهاش علاه يمتقل علك ياسر ما ندري وباش نجاوب على هذا الشيء لازم نستعمل الرابط العجيب تاع سبيستون هي كي تخدم تتعب وكي تتعب تتقلق وكي تتقلق تعيط بصح كي تعيط يحاوزوك ودخل عليك في الوسط واللي غدوه نقول لك هي ما نقولهاش شتي مرمدها شوي بصح انتوما بما انكم معرفه على بالكم باللي من سلبيات العمل بالبيروقراطيه هو الضغط الزايد والحاجه اللي تخليك تسولاجي ماشي تخرج تحوس تبدأ عقلك برك ومن بين السلبيات الاخرى للعمل بالبيروقراطيه هي تقييد الموظفين بالتعليمات حرفيا يعني نتايا وكون تجي روطار قاب 5 دقائق يقول لك هذيك الجمله المشهوره هو اللي غدوه وحتى وكان تقول له باللي يا تراني جايه كراعي من اليزي يقول لك ما نفهمش هو قانونيا راه صحيح لكن انسانيا غلط ياك غير البارح درتي الجلبانه فضلت عليك عاوتاني سخنتيها لهم قلي حداها شويه قلي شويه بطاطا صافي عاوتاني وليتي ماشي قلت لك ولي غدوه جات غدوه شوفي اختي عاد ولي غدوه ونريقلوك ان شاء الله